السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غنشوفوا إجراء كيتيج فيسكال لاحتساب ضريبة على الأراضي الغير مبنية، وذلك من خلال ملفات رخام. دونك أول حاجة هاد لا مانيبيولاسيون عطيناها للناس ديال لادمينستراسيون فيسكال، يعني لاسيت فيسكال أو لا لي ريجيسور، وغادي نشوفوا الطريقة ديال كيفاش غادي نقدروا نديروا استبلاص أو الاحتساب ديال هاد الضريبة هادي ديال الأراضي الغير مبنية. دونك من بعد ما كنكونوا دخلنا للمنصه ديال روخاص، فكنمشيو نديرو كونيكسيون باش ندخلوا لوغين ديالنا ولو مو دو باس ديالنا باش ندخلوا للحساب. دونك هنا في الحساب غادي نلقاو لي منيو لاتيرو اللي فيهم لي فونكسيوناليتي او لي طاش اللي عندنا او طونك ريجيسور ولا او طونك اسيد فيسكال. وبارمي هاد لي منيو هادو غادي نلقاو لو منيو ديال لا كيتوج فيسكال. المنيو ديال كيتوج فيسكال كيجينا هكا، fait quitus fiscal, fait la partie calcul, la partie attente de confirmation, la partie validation, la partie recherche بالنسبة للأرشفة. كاع هادوك لي دوسي كنا تريتي كنقدروا نلقاوهم هنا في la partie recherche. دونك كاينه المرحلة الأولى هي مرحلة الحساب أو المرحلة ديال الكالكول اللي كنبداو بها، فكنكليكيو عليها باش تعطينا بيان سور لي دوسي. بالنسبة للريشيرش ديال لي دوسي كيكون عندنا الطريقة العادية دونك عندنا لو نيميرو ديال لو دوسي ولا شي معلومات ديال لو دوسي كنعطيوها، ولا عندنا لي زيليمون دو فيلتراج اللي منهم الغلاف ديال الدوسي ديال او لارشيتيك كاتيجوري ديال لو بروجي او لا ميشي او لا ميم ستاتيو ديال لو دوسي. دونك هنايا باغ اكزومبل غادي ناخذوا لو بروميير دوسي ا تريتي. فوالا دونك كيجينا على هذا الشكل هذا، عندنا لي 3 ايتاب في لا بار دو بروسيس. دونك عندنا ليطاب الاولى حنا في الكالكول او المرحله ديال الاحتساب ديال الرسوم. دونك هنا الناس ديال لاسيت فيسكال هما اللي غادي يباشروا هذه العمليه وغادي يقولوا لنا واش هذا الدوسي لا ايتي بايي او لا نون بايي او لا الي اكزونيري. دونك هنايا الا كان بيان سور نون بايي اون فا كوشي بايي، الا كان بايي فكنكوشيو بايي، الا كان اكزونيري فكنكوشيو اكزونيري. هنا اكزونيري كيعطينا كوميم لا بارتي ديال الكالكول، حيت كما كنعرفوا في لا تي ام بي تقدر السيد يكون ما جاش دار لنا لا ديكلاراسيون، دونك عندنا واحد لا بيناليتي او لي ماجوراسيون اللي خصنا نحسبوا عليه سويت على نون ديكلاراسيون. دونك حنا غادي ناخذوا ليكزامبل ديالنا هنايا انه ما مخلصش، دونك نون اسيدي. غادي نجيو نشوفوا هذيك لا زون اش من زون عندنا، واش زون فيلا اوتر مابل انديفيدويل كما كيجي بيان سور في القرار الشفائي ديال الجماعه. دونك هنا مثلا غادي ناخذوا انها زون immeuble au niveau de la surface on va prendre مثلا انها يتفي 100 متر. دونك هنا كما كتشوفوا معايا عندنا 100 متر de surface fois 20 dirhams égale à 2000 dirhams. Donc ça c'est le montant normal avant de comptabiliser la partie de la pénalité ou la partie majoration. Alors au niveau de la partie pénalité كما كتعرفوا كيكونوا عندنا لي زيكزارسيس. مثلا هذا السيد هذا on peut dire que دو 2021. دونك عندنا لا بارتي ديال ديفو ديكلاراسيون كي ا 15%. الا كانت عنده كوش لا كاز، الا كاين عنده ان ديفو ديكلاراسيون بارابور لو شونجمون لا ميم شوز on peut cocher la case et le paiement tardif de la même manière. Donc كما كتشوفوا معايا à chaque fois on coche la case, il y a normalement le montant qui change. Donc à chaque fois il y a la méthode de calcul اللي كتستعمل معنا. À chaque fois si on coche une case ou une option اللي داخله في هذا le nombre d'exercices. L'exercice on peut bien sûr ajouter plusieurs exercices à la fois. Donc il y a le bouton moins, il y a le bouton plus. On a la même chose pour la partie de la majoration. Donc on a l'exercice, on peut choisir et par la suite on peut cocher مثلا le premier mois le retard ديالو, le nombre de mois qui sont en retard, ou كما كتشوفوا معايا le système غادي معايا وكيدير le calcul. Donc هنا عندنا le mois suivant c'est 5%. Donc une fois on coche les 5% راه كيدير لنا le calcul ديالها en fonction bien sûr ديال le nombre de mois qui sont en retard. وهنا par la suite كيكون عندنا le total à payer. Donc voilà, de cette façon-là, كنكونوا درنا le calcul ديالنا et on peut bien sûr valider l'étape pour faire passer le dossier à la deuxième étape qui est l'encaissement chez le régisseur. Et la deuxième étape qui est l'encaissement, l'étape كتعني le régisseur ou le chasseur المداخيل
هنا عنده الإمكانية باش يكونترولي l'article, le montant, l'exercice, les pénalités, la majoration qui ont été déclarées من عند l'assiette fiscale. إلا كان موافق على هذا الشيء غادي يدير ابروفي، الا ما كانش موافق غادي يدير سينالي انومالي وغيعطينا لو موتيف علاش ما موافقش وغيدير لنا لو بوطون روتورني باش يرد لو دوسي ليطاب كالكول. دونك هنا سيبوزون انه كان موافق دار لنا ابروفي، هنا كيعطينا لو نيميرو ديال لا كيتونس ديال لو بايمون و باغ لا سويت كيكليكي على لو بوطون فاليدي باش يدوز لا تروازيام ايتاب اللي هي لا فاليداسيون. الوغ هنا عندنا المرحله الاخيره اللي هي لا فاليداسيون اللي حيث كنقوموا لا سيناتور ديال لا دوموند دو رونسينيمون. هنا لادمينستراسيون فيسكال فعندها لا ما بور كونترولي هادوك المسائل اللي كيو ايتي تاكسي كالكولي، و باغ لا سويت كنديروا لا سيناتور ديال هاد لا دوموند اللي فيها المعلومات كونسيرنون لو بروجي اللي منهم بيان سور لا ريزون ديال لا دوموند، تيتر فونسيي، لا ناتور ديال البروبريتي، لا سيتوياسيون ديال البروبريتي، l'adresse, maître d'ouvrage, SIN. وهنا عندنا بيان سور المعلومات اللي داروا في الكالكول اللي منهم l'exercice, l'article de taxe, la majoration, la pénalité, la quittance, la date ديال le paiement, ainsi que le montant de paiement اللي خلصوا المرتب. و par la suite كنديروا la signature électronique via la clé de signature. Donc voilà, هنا كنديروا la signature ديال la demande de renseignement, applique sur le bouton. Donc كما كنشوفوا هنا كتبدا procédure. Par la suite, c'est bon. Alors, ok, le document est signé. On fait la validation de la signature. Et par la suite, on clique sur le bouton valider. Valider l'étape et la clôturer définitive.